أهل المعالى كلني حط برهان، يا أهل الطيور الصايدات الشطيرة اللي تغنى طول صيفه بالألحان، في كل مجلس مادح فيه طيره. حان الوعد يا سامعين صوتنا حان، اليوم لا تذخر معانا ذخيرة، اليوم لا تذخر معانا ذخيرة. هذا كلام اللي شهد عيان، يوم الحباري في لدار مستديرة، مطرب ومطرب له مع حملة الشان، إذا نوت ربد الجناح المغيرة. هذا هو الأزم في الجهاز ابن دبلان، وارخى عليه وفك منه جريرة، وارخى عليه وفك منه جريرة. يوم ارتمح من كف راعيه سلطان، كأنه يقول الجول ما راح يديره، إلين عدل ثم ساوى ولا كان إلا ثواني لين لاحق بمطيره. كان فيه من لون السما حلو الألوان، تخشى عليه من العيون البصيرة، تخشى عليه من العيون البصيرة. يا أهل المعالى كلني حط برهان، يا أهل الطيور الصايدات الشطيرة اللي تغنى طول صيفه بالألحان، في كل مجلس مادح فيه طيره. حان الوعد يا سامعين صوتنا حان، اليوم لا تذخر معانا ذخيرة، اليوم لا تذخر معانا ذخيرة. هذا كلام اللي شهد عيان، يوم الحباري في لدار مستديرة، مطرب ومطرب له مع حملة الشان، إذا نوت ربد الجناح المغيرة. هذا هو الأزم في الجهاز ابن دبلان، وارخى عليه وفك منه جريرة، وارخى عليه وفك منه جريرة. يوم ارتمح من كف راعيه سلطان، كأنه يقول الجول ما راح يديره، إلين عدل ثم ساوى ولا كان إلا ثواني لين لاحق بمطيره. كان فيه من لون السما حلو الألوان، تخشى عليه من العيون البصيرة، تخشى عليه من العيون